السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم الإخوان والأخوات في فيديو جديد. الفيديو ديالنا اليوم عندنا ثلاثة المحاور. محور كيتعلق بالكراغلة، المحور الثاني كيتعلق بواحد الصبليوني اللي كيقول على أنه المغرب غادي يرجع سبتة ومليلية غادي يرجعهم، والفيديو الثالث كيتعلق بهذيك خيتي اللي بغات دير ال buzz بالمغرب، ساعة اسبانيا دارت بها ال buzz. وندوزو الفيديو الاول. هادو مجموعة ديال بنو كرغل جاو للمغرب، ولكن المغرب ردهم من المطار ديال محمد الخامس من الدار البيضاء. هاد الجزائريين راه ما تيجيوش للمغرب حبا في المغرب، راه ما تيجيوش للمغرب في السياحة في المغرب، لا، هاد الجزائريين كيجيو en mission للمغرب، في مهمة للمغرب كيأديوها ويمشيو بحالتهم، وما خصهمش يبقاو يدخلوا للمغرب، وخصهم مراقبة مشددة في الدخول ديالهم للمغرب. واصلا خص تفرض عليهم الفيزا، وحتى تفرض عليهم الفيزا يكونوا مراقبين، ما تفلتش عليهم العين، لانهم كيجيو في مهام من طرف العسكر مكلفهم بهم العسكر. كيبانوا لك راهم دراري عاديين وبنات عاديين، ولكن لا، هما راه كيجيو ينشروا الامراض في المغرب، كينشروا السيدا، كيجيو كيجيبوا معاهم ميكروبات وكيلوحوها في المياه باش يضروا الفلاحة المغربية. هادو راهم جواسيس، راهم عماله ديال الكبرانات. راه الكبرانات في الجزائر راهم ما يخليو حتى حيله باش يضربوا المغرب، وراهم تيضربوا المغرب بهادو اللي كيصيفطوا لنا كسياح للمغرب. حذاري منهم، ردوا معاهم البال، راهم خطر. وهذه هي المعاملة اللي خصها تبقى تكون معاهم ديما، لا امان ولا اطمئنان، ما ديرش فيهم الثقة، راه ما فيهم ثقة ابدا ابدا ابدا. راه الا ما غدركش الكرغولي راه ما دار والو في الدنيا. راهم غدروا محمد الخامس، دار لهم ما نعرفاش دار لهم محمد الخامس، في التالي غدروه. راه غدروا الحسن الثاني، راه ما كيعرفوا غير الغدر في تاريخهم، راه منهم كانت كتجينا الويلات، راه بسببهم المغرب تستعمر من طرف فرنسا، وقبل منهم في عهد السعديين اللي غدروا محمد الشيخ وقطعوا له راسو، هما جزائريين. الكاهيه اللي صيفطوا العثمانيين جزائري، هو اللي غدر محمد الشيخ، هو اللي قطع له راسو. منهم جات الحملة ديال العثمانيين من الجزائر من تلمسان، ولكن كانوا السعديين capables وردوهم وهزموهم في الموقعة ديال واد اللبن. راه الجزائر ما جانا منها غير الخلا، وما غيجينا منها غير الخلا. عندكم يسحب لكم راه الجزائر ممكن على انه يجينا منها الخير شي نهار. وندوزو الفيديو الثاني. هذا الفيديو هو ديال صبليوني، ها هو قدامكم، كيقول على انه المهمة ديال محمد السادس انه يسترجع سبتة ومليلية، كما كانت المهمة ديال باه الله يرحمه الحسن الثاني انه يسترجع الصحراء الغربية، وقدر على انه يسترجعها بالذكاء ديالو والفطنة ديالو. فاش دار المسيرة الخضراء المظفرة قال لهم بالتعاون مع امريكا. راه محمد السادس كذلك المهمة ديالو خصو يدير شي حاجة في حياته، وهي يسترجع سبتة ومليلية المحتلتين. نسمعوا له ونرجعوا للهضره. Ceuta, porque es una irrenunciable por parte de Marruecos. Inició la operación el padre de Mohamed VI, Hassan II. Nos arrebató el Sáhara y su hijo no puede finalizar su reinado sin arrebatarnos Ceuta y Melilla. Y además lo va a hacer con la anuencia, como hicieron con el Sáhara, con la anuencia y el beneplácito de los Estados Unidos. Ceuta y Melilla están entregadas. Y además, Hassan, perdón, Mohamed VI sabe que en España no se va a mover ni un piquete de alabarderos para defender Ceuta y No Melilla. tenemos valor, no tenemos huevos. O sea, si mañana se produce una situación de tensión militar y Marruecos entra en Ceuta y Melilla y nos arrebata por la fuerza Ceuta y Melilla, aquí no se mueve ni un pelotón de alabarderos, ni un piquete de alabarderos para defender هاد خينا هذا باين من داك اليمين المتطرف ديال اسبانيا. هادو بغاو يشعلوها من دابا، هما عارفين. ان المغرب ان شاء الله غادي يسترجع سبته ومليليه، وان محمد السادس ان شاء الله غادي يسترجع سبته ومليليه، ولكن في الوقيته اللي بغينا حنا وبالطريقه اللي بغينا حنا، ماشي نتوما اللي غادي تقولوا لنا. هذا كيحاول على انه يدير الضغط على الحكومة ديال سانشيز، لانه حتى هما راه جاية فترة ديال الانتخابات وباغي ينوض البلبلة، لا اقل ولا اكثر. ولكن كنقول لك راه عندك الصح، راه غادي نسترجعوا ان شاء الله سبته ومليليه، وفي العهد ديال محمد السادس نصره الله وايده، وان شاء الله غادي يحقق هذا الانجاز للمغاربة ان شاء الله باذن الله. وموتوا بغيظكم يا الكراغيلة. وندوزو دابا الفيديو ديال هذيك خيتي اللي بغات دير ال buzz بالمغرب، ساعة صدقات وسائل التواصل الاجتماعي والصحف الالكترونية الاسبانية دارت بها ال buzz، فضحتها وكشفتها، ولقاو في الانستغرام ديالها وفي التيك توك ديالها جميع الجولات اللي كانت كدير والحرية اللي كانت كتمتع بها، لانه كانت كتقول لهم لا واه كنتعرضوا للضغط، لا واه الاسلام، لا واه ما كايناش الحريه، لا واه منعونا من القرايه. هي كتهضر الاسباني، هي كتهضر الانجليزية والفرنسيه بطلاقه، وقالت لك حرموها من التعليم. عندها تصوروا فيديوهات في تركيا، عندها تصوروا فيديوهات في قطر، مشات حضرات غير مؤخرا، حضرات في كأس العرب، عندها فيديوهات وتصاور في الامارات، الحشيك بالشيك. ايوا تصاور اجي تشوفهم كي دايرين، وفيديوهاتها في الانستغرام وفي التيك توك، وقالت لك مضغوطه ما عندهاش الحريه. ما عرفتش بغات تمشي عريانه هادي زبطه ولا ما نعرف باش تكون عندها الحرية في المغرب. ولكن هذيك الهضرة راه محفظينها لهم، بس زعما راهم كيتعرضوا لا سميتو للضغط وكيتعرضوا للقهر وراهم محرومين باش يعطيوهم اللجوء. صافي سياسة و politique لا اقل ولا اكثر. ولكن الاهل ديال هاد البنت هادي خصهم يخرجوا ببيان ويكذبوا هاد الكذوب ديالها وهذا التصرفيق ديالها، الا كانوا وطنيين وغيورين على المغرب ديالهم، الا باقيين عايشين في المغرب خصهم يخرجوا يكذبوها، يخرجوا يقولوا الحقيقة ديال هاد البنت هادي، ما يخليوش هاد الشيء ولكن راه الصبليونيين فاقوا بها روسهم كاع بلا ما نحتاجوا لهاد الشيء هذا كامل. يلا ندوزو لها تشوفوها، يلا هذا صبليوني شوف. Acá está su perfil, la pueden buscar ustedes mismos. Acá, miren, se ve. Wafaa Atid. هي هادي هذيك اللي راه دايرة على حنكها كتبكي وتنوح، قالت لك محرومه. Acá está su perfil, la pueden buscar ustedes mismos. Acá, miren, se ve. Wafaa Atid. Y acá tiene incluso fotos publicadas en Dubái. Miren, التصاور ديالها والفيديو. Increíble. O sea, ¿cuántos ciudadanos españoles pueden ir a estos lugares? تركيا. Miren acá, Dubái. Es increíble. O sea, la están mostrando en las redes. Miren acá, en Turquía, fotos nuevamente en Dubái, en Malasia. Estuvo, como vemos acá, miren. هذه في كاس العرب ماشي كاس افريقيا، هو تسحب له واش كاس افريقيا، هي هذه راه كاس العرب في قطر. Lo ponen en las redes. Estuvo en la Copa de África, Dubái. ¿Cuál es la necesidad que tiene entonces? ¿Se dan cuenta que esto المهم ملخص الهضره، عاقوا بها وفاقوا بها، وحاو دابا راه دايرة فضيحتها ال buzz في اسبانيا. ها واحد اخرى، واحد ال post اخر ندوزو لكم. The mentality is there. The family has to choose for you, not by yourself. My هاد الصفحة هادي ها دوزاها هي وحاطه الفيديوهات ديالها، شوفوا العرا ديالها. هادي راه بغات تمشي زبطه، قالت لك عاد باش تلقى الحريه، هنا مشات. ها شوفوا الشطيح ديالها في دبي ها. parents, they took me away from school. I studied خرجوها قالت لك من القرايه، هي كتهضر بالانجليزية بطلاقه. وزير في الجزائر ما تيهضرش بالانجليزية بحال هكاك، وزير ما تيهضرش بالانجليزية بديك الطريقه. المهم كشفها الله. الله الاخوان، السلام عليكم، ما تنساوش ديروا لنا j'aime.